بوسو ولا تمسو. راح ندير courgettes farcies ب la viande hachée. Très bien. Voilà. Donc نبداو، حكي لنا برك بالبوسو ولا تمسو، والاخر نخلوه للفقرة الثانيه. Voilà، هنا عندي 125 غرام تاع المارغرين، عندي نص كاس تاع sucre glace، عندي زوج مغارف تاع الجلجلان محمص، la vanille مغرفه صغيره، هنا زوج قرصات تاع la levure، le zeste de citron، زوج صفار البيض، وهنا عندي مغرفه كبيرة تاع flan vanille. Très bien. نخلطوهم كامل كيف كيف ونلمو ب la farine. Très bien، donc نخليك تبداي في الوصفة هذه، والمخرج اكيد راح يدي des plans باش الناس تشوف كيفاش راكي.